السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو la vidéo نصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. البنات اللي ما اشتركتش في قناتي تدخل وتشترك وتضغط على زر الجرس ليصلكم كل الجديد. كما قلت لكم اليوم جاوني ضياف على غفلة، وشكون هذا الضياف هذو؟ يلا راح تشوفوهم معايا. صحيتي، واش راكي؟ اهلا. لاباس؟ وشكم؟ مرحبا بكم. بكم مرحبا. وشكم لاباس؟ اهلا سامي، وش لاباس؟ سلمت عليك، ما فقتيش؟ ما فقتش. مرحبا بكم، مرحبا بكم. وبيشو ميشو وين راه؟ voilà، كما راكم شفتوا الضياف تاعي شكون هما، اختي وبنتها. هنا هما داروا لي surprise، قالت لبنتها روحوا لخالتك مادام هنا جات الخنشله، وانا هنا جيت الخنشله على جالت ولدي راهو يفوت في les contrôles. قلت نقعد معاه 2 semaines هنايا ومن بعد نعاود نطلعوا للجزائر. Voilà، كي سمعت بلي اني هنا قالت لبنتها روحوا لخالتك. كي حليت الباب، الباب طبطب، والله ما على بالي حتى نشوف القط تاعي يا اخي، شفتو كيفاه استقبلهم، يماور بلي الباب ويطبطب. كي حل ولدي لقى خالته وبنت خالته جاو. قلت والله غير هذه يعني surprise. صح، راح نقول لكم كيفاه حتى جاتني اختي. انا كنت حطيت واحد statut في الفيسبوك تاعي يتكلم على صله الرحم وعلى الاقارب والنية كي كانت بكري، كي كان يجي الضيف بلا rendez-vous، بلا كيما يقول واحد بلا تليفون. كيما يجيو، كيما حنا بكري كانوا خوالاتي وعماتي كي يجيو الفرحة كيفاه، يبان نهار كيفاه الليلة هذيك ولا النهار هذاك نفرحوا. تشوفوا الفرحة ما كانش كيفها كي يجيونا على بعضها. والله العظيم بكا راح كانت النية، وعاد الضيف لازم كي يجي لازم rendez-vous ولا تليفون راني جاي، وتبدا يديك تحرحري واش ديري واش ما ديري. والله غير حتى قالت لي اختي انا كي شتكي قلت لبنتي نروحو ندير لها surprise ونجيوها. المهم كيما يقول الواحد دخلنا الكوزينة انا واختي، الهضرة قال لي وقلت لك، قال لي وقلت لك، حتى هادو الغرايف كنت درتهم في الغدا تغدينا بهم. وزدت درت شوية كيما راكم تشوفوا كروكي، انا كل week-end ندير كروكي، درت les petits fours هادو نحطو نفطروا بهم. هو الانسان لازم ديما يكون يخبي شوية، on sait jamais يجيك ضيف على غير رضا تلقاي واش تحطي له. Voilà، هذا راهو petit four يهبل مليح مع الحليب مع الكروكي، يعني كنت حطيته في قناتي. المهم راح نرجع لكم الهضره. جبت هذاك سكالوب، قلت لها سكالوب مازال عندي طريق سكالوب، شوربة ما تصلحش بيه، قلت خليني ندير شوربة تاع vermicelle. انا الشوربة تاعي صراحة نحبها باللحم. هنا البطاطا كنت غليتها من بكري، كنت راح ندير ولاتي، قلت مش تتعشاو، قالوا لي دير لنا بوراك. وانا عندي ولاتي البوراك كل واحد يحبو كيما يحب هو، كاين اللي يحبو بالبطاطا واللي كان اللي يحبو بسكالوب. وهنا كيما راكم تشوفوا جبت ال thon كان هنايا مخبي، جبت الفرماج. انا اول خطره ندير الفرماج هذا ما على باليش مليح ولا ها، قلت خليني نسيي. كي رحت لل supérette قال لي يا مدام شتي ديو فيه العباد، قلت له مليح، قال لي مليح. انا الحق صراحة نعرفها ب La Vache qui rit. Voilà، كيما راكم تشوفوا انا هنايا نحشي في البوراك نخدم فيه. وهنا عندي ولاتي والله كل واحد كيفاش البوراك، كاين اللي يحبوا بالعظام في قسيم، كاين اللي ما يحبش فيه العظام، كاين اللي يحب فيه الفرماج، كاين اللي ما يحبش فيه الفرماج. المهم وزادت حتى بنت اختي حتى هي تشرط، حتى هي تحب البوراك كيما تحب حتى هي. بدينا نحكي وقال لي قلت لك وجبنا على الايام تاع بكري تاع الصغر نتاع كيما نقول واحد الاقارب كيفاه يجيو كيفاه جاو، كيفاه قعدنا، كيفاه فرحنا بيهم، كيفاه. المهم جبدنا على كلش كيما يقول واحد العقود الراشيه كامل جبدناها. والله العظيم ولا غير يعني الليلة هذيك اللي جات فيها اختي غير فاجينا على بعضنا وجبدنا كيما قلت لك على بكري ونضحكوا على les bêtises اللي نديروهم في الصغر، على كي يجيونا على الضياف. المهم كلش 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 جبدناه في هذيك الليلة هذيك. والله غير فاتت ليلة على الكيف. يعني الناس زمان والله غير خير منا 100 خطره، تلقاهم فرحانين، تلقى حتى يعني البساطة هذيك، تلقى الدار كل دار تدخلها تلقى يعني البساطة هذيك وتلقى الفرح فيها. وتلقى دركا شوف كل دار وين تروح، يعني malgré راحنا كيما نقول واحد دركا. يعني الناس كلها لاباس عليها، ما كانش واحد يقول لي خاص ولا ما عندوش، الناس كلها لاباس عليها والناس كل تشكي، والله الناس كل تشكي. حتى الواحد يكون يقعد ديما وحده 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 راهو يمرض psychiquement يمرض. يشوف روحو ça va pas، يروح لخوه، يروح لختو، يروح لعمتو، خالته، حتى جارك بعد روح défouler شويه، روح كيما نقولوا حنا خرج الطاقة السلبية هذيك اللي راهي فيك. والله العظيم كي تخرج تفاجي شوية ترتاح. انا شفتها عند روحي بعد كي نخرج هكذا نشوف روحي ça va pas، كي نخرج كي نروح نفاجي شوية نروح نكون en forme، نكون bien. والله بكري نشفى كي كنت صغيرة كانوا الجيران هكا يجيو لما ولما تروح للجيران، في الصغر هذاك نحسب هذيك الجاره هذيك راهي خدمة tellement يما تروح وهذيك تروح، نحسبوا في رواحنا باللي حنا عائلة وحده. غير حتى كي كبرنا باش عرفنا باللي هذو جيران. كانت هذيك روحي لخالتك فلانه، وتعطيني اذا كان حاجة دارت ما حاجة تبعثني تقولي روحي لخالتك فلانه، هما راهم جيران. كانت واحد يعني واحد الدنيا، وكانت ما على باليش انا كيفاه كانت واحد الحياة هايلة في الوقت هذاك. ودركا تلقى الخو ما يهضر مع الاخت، الاخت ما تهضر مع الخو على حوايج تافهه، والله غير على حوايج تافهه. تلقى هذاك يهز الحقد وهذيك تهز الحقد، ويبقى كل واحد يقول لك ها حتى يجيني الاخر، حتى تجيني فلانه ولا فلانه حتى يجيني فلان، وتبقى هذيك العداوة هذيك. والله صح كيما يقولون تاع زمان، كي كانت ما كانوا خوالي، كي راحت ما راحوا خوالي. صح كي يروح الكبير صاي يقول لك اللي راح له كبير وراح له تدبيره، خاطر ما كانش اللي يلم، ما كانش اللي يرجع، ما كانش اللي ينهي، ما كانش. المهم انا كي جاتني اختي كيما قلت لكم هذا حطيت لها واش كتب ربي، وتعشينا مع بعضنا وفرحنا مع بعضنا وصارنا مع بعضنا. ربي يلم الشمل وربي يلم الخاوة لبعضها. هذا ما نقول. كيما راكم تشوفوا هذا هو عشانا تاع نهار اليوم. انا اختي كان عشاء خفيف ظريف، والله حتى القعاد قعدنا في الارض. ما احلى البساطة كما يقول الواحد. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هذا هو العشاء تاعنا تاع نهار اليوم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. وانا ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير في فيديوهات اخرى. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.